السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة في هنمشي خطوة بخطوة. عندنا غسالة جولد 18 قدم. الصليبة اللي فيها متآكلة خالص، فهنفكها خطوة خطوة ونتعلم مع بعضينا وإن شاء الله خير. دلوقتي أنا بفك الكاوتشة بتاعت الباب. طلعت السلكاية وبحاول مع الكاوتش. ابتدى السحب. آه، الكاوتشة قديمة، بس أصلية بتاعت بلادها. يعني ممكن تظهر للناس إن يقول لك دي قديمة، دي كذا دي كذا. الغسالة كلها بطلت تصنع عليها 20 سنة. ده الدرج. ده المفك بتاع الوش اللي فيه المفاتيح. ده المسمار التاني. وده المسمار التالت. وده البريشر، وده المنظم العام. ده الدرج. خلوه سهل بس يتسحب، هو مسنود على لسان بلاستيك، ريشة بلاستيك من تحتيه. أفك الأكرة بتاعت ال- السخان. وهنا في تيلة، بس هي ضايعة وأنا عاملها بسلك رباط. ما كانتش تتسحب، ما تطلعش الأكرة. اديني سحبتها بالزرادية. هنا أنا مش قاصد إن أنا أفككها حتة حتة. يعني في حاجات ملهاش لازمة، ملهاش ضرورة إن أنا أفكها. أنا هدف إن أنا أوصل للصليبة دي. السوستة اللي ماسكة اللي ساندة الحلة الداخلية، اللي مسنودة في التجل وليها مكان ومنيم. ودي السوستة اللي في الاتجاه التاني. طبعا لو أول مرة بفك غسالة وغريب عليا، مش عيب إن أنا أكتب خطوات عشان إيه أسترجعها لو أنا عندي داء النسيان. ده الدرج مسنود بمسمارين، بس أنا يعني آخر مرة ربطتها بمسمار واحد، وده ما كانش فيه قفزان، فكانت مربوطة بسلك رباط. الخرطوم اللي جاي من مقبس المية على طول. سحبه سهل. الكاوتشات دي عمرها أكتر من 22 سنة، ومع ذلك بجودتها وبنفس ليونتها، وما فيش حاجة نشفت ولا اتغيرت ولا مرة. الكاوتشات والخراطيم اللي قدام حضراتكم.
كده الدرج حر. بس المسطرة سندفيل اللي هي اللي متصلة بالتايمر، اللي بتوجه اتجاه المية على الأدراج، إذا كانت هتروح حتى هتكب مية على درج A أو B أو C أو التزهير. بحاول أفكها أنا من الدراع. هي لها طريقة تفك سهلة، بس هي نسيتها أنا من بعد الفترات لما بفكها. أهي تفتكر اتنين كلمة بدء. أهي المسطرة طلعت. والدرج طلع، ما عدا خرطوم أخير اللي هو المتصل بالحلة. هسيبه مشبوك عشان لو اتحرك من مكانه ممكن يتعوج أو يتكرمش، فالأفضل إن أنا أسيب ناحية منه في الدرج. أنا عندي جفيز نظام مسمار ونظام سلكاية. بفكه عشان ضيق المكان، بس بإيدي التانية الصامولة عشان ما تلفش. أهوي شوية كمان. طولت شوية عشان المكان مزنوق. اتحل مع الدرج بالكامل. هسيب الكاوتشة معلقة عشان ايه، قلنا لو لفت سنة يمين أو شمال لما أعيد تركيبها هتتعبني أو هتعمل كرمشة. فالأسهل إن أنا بسيب الجزء مشبوك في الدرج. لو سبته في الحلة لسه